تيتسوقوش البشر بحال الدبان. ما كاين لا طبيب لا حتى شي حاجه، غير تنديو الطريق ونجيبوها. انا ما عندي لا خوت لا حتى شي حاجه، ما كراش نعطيها كلوه، نعطيها قلب، نعطيه ليها ونشوفها بخير. واش العشران كنتمنى، واش العشران بخير عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكون صحتكم مزيان. المهم العشران جيتكم في هذا الفيديو مختلف بزاف على الفيديوهات اللي كتشوفونا انا وايوب، مولفين على réaction، مولفين على بزاف ديال الحوايج، ولكن ضروري خاصني كما تنقول لكم ديما خاصني نشارككم اي حاجه، هي الزوينة هي الخايبه. المهم العشران بغيت مساعدة ديالكم، انا ماشي ضروري خاص تكون مساعدة ماديه، اهم عندي تكون مساعدة نفسيه، مساعدة طبيه. المهم شي واحد يعرف في هادشي ديال المرض، شي واحد اختصاصي في هادشي، يعني شي واحد اللي vrai يعاونني، مساعدة vrai. يد وحده كما قلت لكم العشان ما تتصفقش، تتشوف راسك انت بوحدك، انت اللي هاز المسؤولية ديال والديك. غنقول لكم كل شيء العشان في هذا الفيديو. تتلقى راسك بوحدك، تتلقى راسك ان خاصك تفيق تمشي مع الوالدة ديالك في وقت rendez-vous، ما تزقل rendez-vous. شي مرة والله ما نكذب عليكم العشرين ما تتكونش عندي فلوس، ما تتكونش قاداني، تكون عندي فلوس قليله وخاصني نتسلف وهذه باش نمشي. انتم عارفين مصاريف ديال ال train مركوب، على الاقل شوف على الاقل في السيمانة تمشيو ثلاثة المرات، وتصوروا ثلاثة المرات انك تمشي في ال train من سيدي قاسم الرباط، يعني قوة المصاريف والطاكسيات، وعاد زيد بزاف ديال الحوايج تيكونوا ما هماش، يعني تمشي الرباط تبقى تسنى الطاكسي ما تيبغيش يديك الطبيب يا السويسي يا مولاي عبد الله، يعني بزاف الاكراهات تطيح فيهم. عاد انك تتشوف راسك انك بوحدك، ما كاين معاك حتى شي واحد، معاك غير الله سبحانه وتعالى. انا ما عندي لا خوت لا حتى شي حاجة، بالرجل انا vrai بغيت مساعدة منكم، مساعدة تكون نفسية. انا نعطيكم النمرة ديالها، النمرة ديال الوالدة ديالي. Vrai حالتها غادا وتدهور، كل نهار غادا وتدهور. تصور انه vrai يلاه دابا لقيتوني جيت من الطبيب وغدا خصني نرجع للطبيب عاوتاني. عندي يومين، عندي نهار تيكونوا تحاليل ونهار تشوف الطبيبة. اليوم خليتها بيتها في واحد الجمعية ديال لاله سلمى، تما تيديروا غير 30 درهم في النهار، يعني بنادم تيكون بعيد هذا، يعني باش ما تسخسخش في المركوب وداك الشيء تتبات تما. قسما بالله العشا والله ما نكذب عليكم، والله يرزيني في صحتي. تنقول لكم الصراحة انا ديما كنت تنهضر معاكم يا في الفيديوهات يا الناس اللي تيتلاقاو بيا، انا هاك انا عفوي، يعني ما تنعرفش نتصنع، انا ما عنديش حامد الله وشاكر. ولكن من مرضت الوالدة الدراري كاملين كاملين بغيت دعواتكم، كاملين بغيت دعواتكم الدراري في les commentaires ات. الام ديال سيمو، سيمو كلكم راكم كتعرفوه، سيمو تقريبا كلشي راه كيعرفو. الدري comédien، الدري comédien كيضحككم، كيصوب فيديوهات هو وصاحبو ايوب. المهم اللهم يسر لهم، كيضحكوكم شحال من حاجة. غير هي الدراري كاملين بغيتكم تنزلوا التعليق وتدعوا مع الام ديالو، ادعوا مع الام ديالو بالشفاء، لحقاش الام ديال سيمو راها مريضه دابا، الله يشافيها ويشافي جميع المسلمين يا رب العالمين. الدراري كاملين بغيتكم تخليو شي بصمة، كاملين بغيتكم تخليو شي بصمة عندنا في les commentaires ديالكم الدراري. المهم خويا سيمو اللي يشافيك ديك الوالدة واللي يشافي جميع المسلمين يا رب العالمين، وراك عزيز وغالي خويا سيمو.